السلام عليكم خوتي، تبارك الله عليكم. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة والحمد لله. كما كتشوفوا هذه الاجواء بين مدينة المضيق والفنيدق. هذا هو شاطئ السانية بلاج، مركب السانية بلاج هو هذا كما كتشوفوا خوتي العزاز، وهذا هو الشاطئ الجميل ديال مركب السانية بلاج، من اجمل شواطئ في مدينة تطوان اللي كاين يعني حاليا اللي معروف بزاف هو هذا الشاطئ هذا كما كتشوفوا الخوت، شاطئ مركب سانية بلاج. يعني دابا الشتوى، يعني كما كتشوفوا يعني البحر كيخرج، كيكون كيخرج بعد حاشاكم بعد الزبال وديك الشيء، ولكن في الصيف كيكون الشاطئ جميل ونظيف جدا والمياه ديالو صافية الذهب، يعني كيبان لك شنو كاين تحت الماء. المهم اخوتي نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا رب العالمين. هاد الصباح هذا اليوم يعني دابا هادي 6:56 مع نقصونا ساعة دابا، بحال هيدا كنكونوا طلعنا بحالنا، ولكن كما كتشوفوا الخوت مع تنقص الساعة دابا، الساعة رجعت الساعة القديمة اللي كنا كنعرفوا من شحال هادي. قلت نشارك، باقي لي جاو شوية، باقي لي الوقت، باقي لي ساعة المكان هاد الخدمة، قلت نشارك مع الاخوان هاد اللي جاو الصباح للبحر، هاد الجو الجميل الرائع كله طاقة وحيوية، وقلت نشارك مع الاخوان ديالي هاد الجو هذا الصباح وتسمعوا شوية الضريبة ديال المواج على الصباح. شوف اخوتي الرملة كيفاش عامله، شوف شوف ما شاء الله. هذا هو الجبل ديال مدينة المضيق كما كتشوفوا، وهذا هو البحر، البحر امامكم. وطائر بابانا راه هو خوتي عاود هو هنايا كما كتشوفوا كيستمتع بالجو الجميل الصباح. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يعجبكم، ما تبخلوش علينا ب like و commentaire مزيونه، وخليكم مع الفيديو. غنخليكم تصنتوا شوية الدقة ديال الامواج الخوتي، الضريبة ديال الموجات ديال البحر. يا الله كما شفتوا الخوت، كنتمنى ان شاء الله تستمتعوا معايا بهاد الضريبة ديال المواج على الصباح، والجو غزال ما شاء الله. كما كتشوفوا دابا قربت شروق الشمس، يعني كما كتشوفوا الجو بحال اللي عاطي اللون الاحمر شويه، يعني دابا شوية عاد تطلع الشمس. وهادشي اللي كاين الخوت، هذه هي الاجواء الصباح هنايا في ما بين المضيق والفنيدق، يعني بمركب السانية بلاج. كما كتشوفوا هذه هي كافيلا، وهذاك هو المرصد كافيلا فين كيربطوا اللانشات والجيسكيات، وهذا هو مركب السانية بلاج الخوت. ها هو. ها هو. وهذا الخوت هذا بالضبط اسمه استديو، هذا هو استديو، واللي منه مارينا سمير، مارينا بيتش ومارينا سمير، وهذا الشيء اللي كاين الخوت. وهذه هي مارينا سمير عاود فين كيعملوا الجيسكيات، وهذه هي سبتة المحتلة الخوت، هي هذه هي سبتة. ها هو دابا في الصيفية الخوت كنكون خدام بالليل بحال هاد الساعة هادي، كنكون كنعوم هنايا، كنساليو ال service ديالنا مع 6، كنسالي مع 6، كنجي كنمشي كنلبس الشورت ديالي مسائل، كنجي كنعوم هنايا. ديك الساعة هاد المكان هاد العام شي جريان جهة ستيديو في الرمل، عاد الانسان كيعمل شوية الحركات، وكنرجعو بحالاتنا. كتدخل كدوش بالماء حلو هنايا في وسط ال complexe، كاين الدوتشات من داخل، كدوش كتمشي بحالاتك، كطلع للدار يا سلام، كطيح بال KO صافي، كدعيا كيعيطوا لك في الدار ما كتقدرش صافي، كتحس بواحد الراحة. هادشي اللي كاين الخوت، هذا هو مركب السانية بلاج. وفي هذاك تشيرينغيتو اللي en face اللي كيبان ها هو الخوت، يعني كتضرب عومه واعرة هنا في الصباح بكري. كنطلع تما كنعمل الفطور ديالي، كنفطر، كنطلع للدار فاطر ناضي صافي مدوش، كنطلع كنعس. في العشية كتعاود العمل ديالك كما العادة، دائما نفس الروتين، ولكن كيكون الروتين واخا نفس الروتين كيتعاود، ولكن كيكون الاجواء واعرة الصيفية، وكيكون في الصباح السخانه والماء سخونين يا سلام. هانتوما كما كتشوفوا، وهذه يعني هذا اللون هذا سبحان الله العظيم، شروق الشمس دابا، يعني القيله باقا ما طلعتش شوية السحاب، وهذه كما كتشوفوا هذه هي الاجواء الخوت. ونتمنى ان شاء الله خوتي يعجبكم هذا الفيديو هذا، وما تنساوناش ب like و commentaire، وتحية كبيرة لكم، وشكرا شكرا بزاف على الدعم والتشجيع ديالكم، وتحياتي لكم اخوتي، ومع السلامة ان شاء الله في فيديو جديد. تهلاو ليا في راسكم.